ما بنركع. بدي العن ابوك على ابو اللي جابك بالصرمايش حتضربه جوا. انت يا حيوان، تعال هون. طلع. اهلين عمي جابر، فوت فوت. طب ما تدقق، هدول شوية كلاب كانوا طالعين مظاهرة امبارح. شو عم يساووا هون؟ شلون يعني شو عم يساووا هون؟ كل واحد بيطلع بيفتح باجوقه بيشعر ضد الدولة، بدي يجيبه لهون لحتى اقص له ذنبه وقلة عن ابوه على ابو ابوه. انت شو دخلها؟ شو جابر افندي؟ شايفك عم تحكي بشغلات اكبر منك. لك ابو نبال، شو هذا اللي عم يصير عندك هون؟ خلصني وفهمني شو بدك. هيك بدنا نحكي على الواقف؟ فوت عود. الله اكبر. قلت لك بدك ما تدقق. هات لشوف، شو فيني احسن اخدمك. انت بتعرف انك غالي وما برد لك طلب. والله ما بعرف شو بدي اقول لك. انا مستغرب كيف جايب الناس كلها لهون. هدول مو ناس، هدول كلاب حاشا السامعين، ولازمهم ترباية. شو عرفك انه كلاب؟ ولك قلت لك عم يهتفوا ضد الدولة، شبك؟ واي حدا بيهتف ضد الدولة بيكون كلب؟ لا، وقبل 60 كلب وبدي افعسه فعس بصباطي. يعني بفهم انك انت عم تروح على المظاهرات تشحط العالم وتجيبهم لهون مشان تعذبهم. وبدي اقبرهم قبر كمان، واي ابن كلب فيهم بينكمش مرتين لخليه يسلم على جوز خالته وهو بطريقه على جهنم. يا ابو نبال هذا صح. هلا من الاخر انت ليش جاي لهون؟ شو بدك؟ انا كنت من بين ناس طلعوا مظاهرة. انا جابر اللي بتعرفني منيح، وهدول اهل حارتي اللي انا ربيان معهم، بعمرهم ما كانوا كلاب. ولك انت بتعرف شو عم تخبص ولا؟ بعرف منيح، وانا مالي عم خبص. انا لازم اكون مع الناس اللي عم تعذبهم جوا. قسما بالله لو ما جيت لعندي على رجليك وفتت بيتي لكنت حطيتك معهم جوا وقلعت لك جوز تحلقك بايدي. بس ماضيك عم يتشفع لك معي. شوفوا لا، كل شيء بيطلع مظاهرة خاين وما بتنفع معه الرحمة. وادعي لربك ما امسكك بشي وحدة، لانه ساعتها لا تلوم الا نفسك يا جابر. تركت ابو اياد ولحقت هدول المعترين؟ لك لا عاد تقول عنهم معترين، هدول خونة. جاوبني. وقت بيكون في مؤامرة على البلد بتوقف مع ابن بلدك بوش الغريب. بس هدول اولاد البلد. لك ما فشلوا يكونوا اولاد البلد، هدول زبالة قابضين مصاري مشان يخربوا البلد ويخربوا لي حياتي. يلا روح من هون، روح احسن ما تطلع معي وتكك معهم، روح. ابو نبال طلع بعيني منيح، انا جابر. لك حتى لو كنت ابي انا كل شيء بسامح فيه الا هالقصة، عم تفهم؟ ليك انت ما شقيت قلوب العالم لحتى تعرف اذا اني خونة ولا لا. انا عشت بيناتهم وبعرف وجعهم. شوفوا لا، هي اخر مرة بتفرجيني فيها هون وشك، وهالكلمتين اللي حفظوكم اياهم مشان تضحكوا فيهم على الناس وتخربوا البلد، روح انقبر سمعهم لحدا غيري. والشغلة اللي جاييني فيها خلي خاين مثلك يلبي لك اياها. خونة مثلك ما بيلزموني. يلا طلع. يا غزوان، عندك شي حدا من عندك يسحب هالزبالة اللي برا؟ رجع رجع، شو صار معك؟ خلينا نطلع من المنطقة بعدين بحكي لك على كل شيء. استعجل معي الله يستر عليك.